دعاء يعانق السماء، يعانق السماء، يعانق السماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وألبسنا به الحلل، اللهم وأسكننا به الظلل، اللهم وألبسنا به الحلل، اللهم وأسكننا به الظلل، اللهم وادفع به عنا النقم. اللهم اجعلنا بالقرآن عند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين، فهو في الدنيا من الخاسرين وفي الآخرة من النادمين. دعاء يعانق السماء.